كل عمرنا منتدمر من سرعة الحياة، من الأزمة، من صخب الأصوات وزمامير السيارات، وفجأة ساد الصمت وعم السكوت، وانتقلت الأصوات لداخل البيوت، والصخب والشغل والحلم والأمل كمان، ورجعنا نفكر بالأولويات زي زمان. كل عمرنا منقول ما منحس بالأمان إلا بالبيت، ويا ريت عنا وقت أكتر لأهل البيت. واليوم الوقت بين إيدينا، وبالرغم من إنه إحنا بالبيت اشتقنا واكتشفنا إنه بيتنا هو بلدنا. كل شارع في بيتنا، كل مدينة في بيتنا. بلدنا هو الأمان، هو اليوم، هو بكرة، هو كل الأزمان. وزي ما كل واحد فينا بيخاف على بيته الصغير وبهمه يضل بأمان، قلوبنا مشتاقة لبيتنا الكبير اللي بهمتنا كلنا من رجعه عمران. شكراً لكل واحد قاعد ببيته الصغير، ولكل واحد حامي البيت الكبير. خليك بالبيت.